السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا طالعين من رمضان، كل واحد طلع له كرش، محتاجين نلعب رياضة. يلا بينا نعمل لنا ملعب باسكت من الخشب. وبكده خلصنا ملعب الباسكت عشان نلعب رياضة. دي طلعت فوق خالص. انا عاملها بفتة طبعا عشان الموضوع ده مش اختراع يا جماعة، انا شفته قبل كده على النت. هوبا، الموضوع ما ياخدش اكتر من 10 دقايق. ممكن نحطه على الملعب، ممكن نحطه
في الملعب في المكتب ونترفد. طبعا انا مش هعرف اجيبها، لما لو دخلت انا مش هعرف احطها بايدي حتى، ده هي المفروض تبقى كده. طيب اشوفكم الحلقه الجايه في حاجه عبيطه زي دي كده ممكن نتسلى بيها. انا هفضل قاعد لما اجيبها هقول لكم. السلام عليكم.